إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. ما شاء الله، أحسنت يا شيخ، ما شاء الله. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار
خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون اللهم زد فزد. الذين يذكرون الله أحسنت يا شيخ ما شاء الله. الذين يذكرون الذين يذكرون الله قياما وقعودا الله ما شاء الله. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار الذين يذكرون الله قياما ما شاء الله. وقعودا وعلى جنوبهم
ربنا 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 ما خلقت هذا باطلا ما شاء الله. ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا أحسنت يا شيخ، ما شاء الله، بارك الله لك في علمك وعمرك. ما شاء الله في عمرك. سبحانك فقنا عذاب النار الله ما شاء الله. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ما شاء الله. ما شاء الله. وما للظالمين من أنصار وما للظالمين من أنصار الله ما شاء الله. سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من ما شاء الله، اللهم زد فزد. بسم الله الرحمن الرحيم ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك ما شاء الله ما شاء الله. الذي خلق فسوى والذي قدر
إنه يعلم الجهر وما يخفى. والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء إنه يعلم الجهر وما يخفى. الله ما شاء الله. لا إله إلا الله. لا والله أكبر ولله بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر. لا والله أكبر ولله الحمد. ما شاء الله. الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك لا
إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم. ما شاء الله.